السلام عليكم أصدقائي. اليوم جئناكم بمقطع فيديو جديد وراح نتعلم فيه كيف نستبدل صوت الفيديو وننزع منه الصوت. ها هو التطبيق استبدال الصوت في الفيديو. أنا محمله من متجر البلاي، بتروحوا عليه تكتبوا استبدال الصوت في الفيديو. ها هو أنا مثبته برنامج استبدال الصوت في الفيديو. تابعوا معي كيف نستبدله. بندخل عليه أصدقائي، وهذا أنا مثلا راح انزع صوت هذا الفيديو. هذا بندخل على الفيديو ليكو الصوت على شكل موسيقى بيانو. بدنا نعمل إزالة الصوت، بنروح هون إزالة الصوت بس نعمل إزالة الصوت، بنعمل تحويل وبنختار اسم وتم تشغيل بنجاح. طبعا ما بتطول، نعمل تشغيل. شوفوا ليكو راح الصوت أصدقائي، راح صوت الموسيقى. وبدنا نعمل له صوت جديد. بنروح على تغيير الصوت وبنعمل تحديد الملف الصوتي. وبندخل على أي موسيقى، مثلا هي موسيقى هادئة بيانو حزينة، بنعمل تحويل. موافق. هي بتاخد شوي وقت، بس بتتحول. راح ارجع لكم. وهي أصدقائي تحولت. نعمل تشغيل. انظروا. نظرتم، لكن الفيديو كان قصير، ما كان في بضع ثواني فقط. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من هالفيديو. أنا آمل أن تعملوا اشتراك للصفحة ولايك للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.